اهلا وسهلا ومرحبا بكم في فيديو جديد، فيديو اللي بغيت نطلع لكم فيه باش نقول لكم رمضان مبارك سعيد، يدخل عليكم بالصحة والسلامة وطول العمر ان شاء الله، واللي عنده شي امنية الله يحققها ليه، والناس ديال القرعة اللي كيتسنى les rendez-vous الله يسمعكم خبر الخير، والناس اللي كيتسناو القرعة يعني النتائج ديال القرعة اللهم يسر للجميع. والفيديو ديال اليوم عبارة عن بعض التحضيرات اللي درت في هذا رمضان رغم الظروف ولكن ضروري من شوية شوية من الحاجة. المهم بالنسبة للبنات اللي intéressées غنخلي لكم المقادير في صندوق الوصف. درت هنا شباكيه، المهم كيف ما قلت غادي نخلي لكم المقادير في صندوق الوصف بطبيعة الحال باش ما نكثرش عليكم الهضرة. وكيف ما قلت لكم ضروري من بعض التحضيرات، يعني عنده الوليدات راه ضروري وضروري، راه رمضان في شكال هنا في الغربة صراحة. المهم بالنسبة للشباكيه هذه اول عام غادي نديرها يعني هنا في امريكا، داك العام ما كنتش درتها وقلت نديرها هذا العام. غير هو بالنسبة للبنات اللي جداد ديروا بحساب انه راه الجو بارد، يعني ما تقصحوهاش. هي normalement العجينة ديال الشباكيه كتكون قاصحة، mais فاش كتخليها واخا كتخليها ترخى من بعد كترجع تيباس مع البرد. حاولوا تجريوها واحد شوية، ماشي بزاف بزاف، mais كيف ما كيبان لكم انا شوية كانت كتشقق ليا، يعني مازال خاصها شوية ديال الماء، mais ça va بحكم انا déjà كنخدم شباكيه و déjà عارفه، يعني عارفه قوالبها، يعني ما غلباتنيش. هادشي اللي بغيت نقول للبنات اللي باغيين يديروا ان شاء الله شباكيه، يحاولوا يديروا بحساب الجو، الا كان الجو عندهم بارد يديروا بحسابها. هي هذيك. بالنسبة للبنات اللي سولوني في انستغرام على الماكينة ديال الشباكيه، فانا خديتها من Goodwill، يعني Goodwill كيبيع داكشي المواعين والحوايج وبزاف ديال الحوايج المستعملة. راه déjà شاركت معكم فيديو في القناة ديالي ديال الجوطيه ديال امريكا، ولقيتها صراحة جديدة، خديتها ب10 دولار، يعني 9.99، ثمن اللي زوين بزاف، حيت في هاد الوقيته هادي هي normalement كتكون في امازون، mais فيما كتدخلي كتلقاي ما بقاتش، والثمن ديالها 34، 50، 44 دولار، يعني ثمن ما مزكيش. كل مرة كتلقاي ثمن في شكل على حساب ال qualité وعلى حساب حتى الماركة. المهم هذه خديتها من Goodwill، خدمنا بها هذا العام، بقات لنا العام الجاي وهذاك ما بقاتش غناخذ واحدة اخرى، وهذا ما كان. شنو بغيت نقول لكم بالنسبة للبنات اللي كيسولوني على الزبدة، في هذاك ال reel اللي كنت لحت ديال شنيك، الزبدة اللي كنخدم بها كناخذها من Costco، هي راه الصفراء، انا غادي نوريها لكم هنايا، غنخليها لكم، راه déjà غادي تبان في الفيديو بانني خدامه بها، كنخدم بها كلشي صراحة. وهاد ال recette الثانية ديال لسان الطير صراحة ولدي كيحماق عليها، وتا انا تشهيت، واخا درت شباكيه قلت والو غادي ندير لسان الطير، ودرت غير شوية كيف ما شفتوا، راه الزبدة هي هذه اللي وريتكم في الفيديو، درت غير نص كيلو وكتخرج صراحة، كتخرج وما فيهاش تماره اللي كاينه في الشباكيه بطبيعة الحال ما كتقسمش الظهر بحال الشباكيه، وزوينه يعني كتجي هشيشه فيها الحليب. المقادير هما غنخليه لكم في صندوق الوصف. نرجعوا للموضوع ديال رمضان في الغربة، surtout الا كنتي مولفه يعني وليداتك عارفين رمضان شنو كيكون فيه. انا ولدي كيسمع رمضان يعني شباكيه، يعني كيف ما بغات تكون ظروفك، واخا تكوني مريضه واخا تكوني عيانه غادي تنوضي واخا ديري غير شوية شوية، لانهم حتى هما كيحسوا بداك الجو ديال ان انا مسلم، انا مسلم، يعني ها العيد ديالنا اش كيكون فيه، كيفاش كنزينوا الطبلة، كيفاش كان بز منك، حيت ماشي بحال المغرب، ما كاين اذان، ما كاين بزاف ديال العوامل كتخليك تنوضي وتشمري على كميماتك وتخدمي. وبالنسبة للزينة ديال رمضان، صراحة انا حاولت ندير واحد شوية ديال الزينة ديال رمضان، وولدي فرح بزاف بزاف، surtout واحد l'événement كان دار في الجامع ديال رمضان وكيديروا les stickers وداكشي. راه البنات اللي متبعيني في انستغرام يعني شافوا les stories، كيزينوا القريعات ديال فيهم الجامع، فيهم كاع داكشي اللي كيتعلق برمضان. صراحة شي حاجة اللي top بالنسبة للجاليه المسلمة اللي في امريكا او في اوروبا او في بحال هاد les événements، راهم واعرين. الدراري يعني من الصغر ديالهم كيعرفوا راه رمضان راه عيد ديالنا، حتى حنايا عنده العيد ديالو، حتى هو كنديرو فيه الطقوس ديالنا. اللهم لك الحمد. صراحة فاش كتلقي بحال هكا شي entourage فيه بحال هكا شوية ديال الجالية المغربية ولا، المهم حنا تلاقينا من بزاف ديال الدول، ماشي غير المغرب. انا فرحت بهاد l'événement بزاف بزاف. وش غنقول لكم، وحاجه تانية هو ان انا كندير لكم دابا المونتاج نهار الاول في رمضان، يعني بالليل. اليوم في الصباح كان ولدي مشى للمدرسه، يعني ما مداهش الباص، داه راجلي في الطوموبيل. و une fois نزلاتو هذيك الاستاذه، كاينه وحده كتنزلوهم من الطوموبيل وحده واقفة في الباب، وقالوا ليه happy رمضان. وصراحة شي حاجة اللي واو، وحده قالت لي happy رمضان والاخرى قالت ليه رمضان كريم، يعني قالتها باللغة ديالها، ما خرجش لها مزيان، mais الحمد لله انهم يعني عارفين ان ولدي مسلم وعارف انه يعني رمضان راه شي حاجة بالنسبة لينا، وهما لا علاقة لهم يعني بالاسلام او لا الدين ديالنا وداكشي. يعني وحده اسبانية والثانية امريكيه، وحده استاذه ديال ESL والثانية استاذه نيت ديال Spanish ديالو. وفرح فرح بزاف حتى هو، وصراحة شي حاجة اللي زوينة والله العظيم. وش غنقول لكم، خليكم مع الفيديو، هضرت بزاف، واخا البنات كيقولوا لي ما تبقيش ديري الموسيقى، بقيت هضري ماشي مشكل. انا حاولت نبقى مجمعة معكم شويه. المهم بالنسبة لهاد ال ceinture راها سهلة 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 بزاف، كيف ما كتشوفوا ما فيهاش كثر التعقيدات اولا تماره. وما حدنا داويين داويين، ما تنساوش like، تنزلوا دابا دابا ديروا like، واللي ما دارش اشتراك يدير اشتراك في القناة ديالو ويفعل الجرس باش يوصلوا اي جديد. واللي ما عندوش انستغرام ديالي، انا غنخلي لكم انستغرام ديالي هنايا لتحت. I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away. Yeah, I'm about to fade away. 'Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay? Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no, you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain. I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away. ونجيو لل recette الثالثة والاخيرة اللي هي العقدة ديال اللوز بلا لوز اولا بالبودره ديال اللوز. بالنسبة للبنات اللي يعني جدادات وما عندهمش la machine باش يطحنوا اللوز، صراحة اللوز كيبغي شي machine اللي تكون vraiment كتطلع العقده، ماشي اي طحانه كطحن العقدة اولا كتخرج العقدة زوينه. داكشي علاش يعني قليل فاش كيلقى بنادم طحانه اللي كطحن العقده. لقيتها صراحة انا ولكن باقي ما شريتهاش، وعندي البودره ديال اللوز فخرجنا منها عقده اللي كتجي زوينة صراحه، غير جربوها راها top top top. بالنسبة للمقادير انا غنخلي لكم في صندوق الوصف، غير هو بغيت نعطيكم بعض الحيل. بحال هاد البودره ديال اللوز normalement كديري يعني بحال زلافه ديال البودره اللوز مع نص زلافه ديال السكر، mais كيجي حلو بزاف. يعني زلافه ديال اللوز كيجي مع 4 ديال المعالق ديال سنيده، ماشي يلاه هذيك الحلاوة تجي هي هذيك. وبالنسبة للطحين كيف ما كتشوفوا هنا انا طحنته غير في الماكينة ديال العطريه ديك الصغيرة، علكات ليا اللوز مع سنيده. غير هو الغلط اللي درت هو انني علكت هذاك العقدة كاملة، يعني البودر كامله. normalement خاصني نطحن غير النص ونخلي النص، باش حيت البريوات اولا المحنشات ديال اللوز كيبغيو يبقاو شوية حرشين، يتندغ شوية اللوز. هاد الطريقة كدار اللي باغي يدير كعب غزال. المهم ما علينا، هو راه كيخرج الزيت كيف ما كتشوفوا في الصوره. انا خليت هاد la partie هادي باش تشوفوا بانه راه vraiment كتطلق الزيت، ولكن مع العجين كتجمع، كتبقاو غير تدلكوا فيها باليد. هي كتبغي الخدمة ولكن راها كتجمع وكتجي زوينة. مذاق اللوز انا ما عنديش يعني داك النكهة ديال اللوز اولا الروح ديال اللوز، ورغم ذلك جات زوينه. هانتوما كيف ما كتشوفوا راها تجمعات ليا، غير هي راه كتبان لكم راها مازال جاريه، فهمتوني؟ يعني كان مازال خاصني نزيد ليها ال powder ديال اللوز، mais ça va. انا مولفه دائما كنصايبها، ولكن vraiment فاش كتعياي اولا كتكثري عليك الخدمة كتبقاي غير ما بغيتش مازال نعاود نعجنها اولا نزيد فيها شي اضافات، حيت vraiment داك النهار كنت عييت بزاف. صافي قلت لي ليها ليها، ورغم ذلك تحلت لي شوية في الفران، يعني شوية ساحت، باش تعرفوا راها vraiment راها شوية جاريه. وبالنسبة للطريقة راها ساهله سهلة سهله، انا غنوريكم بالتفصيل. وكنظن هذا هو اخر ديال الفيديو. ان شاء الله نتلاقى في فيديو الجاي اللي ما غاديش نتعطل فيه الصراحة. هاد المرة غادي نلوح كنظن غدا ولا بعد غدا، المهم غيكون بيناتهم شي يومين ولا 3 ايام هاد الفيديوهات. وان شاء الله نتلاقاو في فيديوهات ما احسن واحسن. وشكرا بزاف على التعاليق ديالكم، واللي يعني مرحبا بالاسئلة ديالكم، ومرحبا باي تدخل عندكم. ونتلاقاو في فيديو جاي ان شاء الله. تهلاو في راسكم، bye bye.